مرحبا بكم في قناة المعرفة والحياة. اشترك في القناة وفعل الإشعارات بالضغط على الجرس، ولا تنسى الإعجاب ونشر الفيديو. ما هي فوائد الشبت؟ وما هي الأمراض التي يعالجها الشبت؟ الشبت هو عشب موجود في جميع المطابخ الأوروبية والآسيوية والمصرية كذلك. هو نبتة بسيقان نحيلة ورفيعة مع أوراق ناعمة وبذور بنية مسطحة بيضاوية، وتتميز الأوراق بأن لها نكهة عشبية حلوة، إلا أن بذور الشبت أكثر عطرية منها، مع نكهة حمضيات طفيفة تشبه بذور الكراوية. يستخدم الشبت عادة لإضفاء النكهة للأطباق المختلفة، غالبا ما يقترن بالسلمون والبطاطس والصلصات التي تطهى باللبن، بالإضافة إلى استخدامات الطهي، فإن الشبت غني بالعديد من العناصر الغذائية، ويستخدم تقليديا لعلاج الأمراض المختلفة، بما في ذلك مشاكل الجهاز الهضمي والمغص عند الرضع ورائحة الفم الكريهة. القيمة الغذائية في الشبت: كوب واحد 9 جرامات من أغصان الشبت الطازج تحتوي على فيتامين سي 8% من القيمة اليومية، المنغنيز 5%، فيتامين أ 4%، الفولاذ 3%. الشبت الطازج منخفض للغاية في السعرات الحرارية، كما أنه مصدر جيد بشكل مدهش للعديد من الفيتامينات والمعادن الأساسية، بما في ذلك فيتامين سي والمنغنيز وفيتامين إي. فيتامين أ هو عنصر غذائي أساسي مهم للحفاظ على الرؤية ودعم النظام المناعي الصحي، وكما أنه يلعب دورا في تكاثر الذكور والإناث. يعتبر فيتامين سي ضروريا للجهاز المناعي ويساعد في تكوين العظام وتضميد الجراحة والتمثيل الغذائي. يساعد على حماية الخلايا من التلف الناجم عن الجزيئات غير المستقرة والمعروفة باسم الجذور الحرة، في حين أن هناك حاجة إلى كميات صغيرة جدا، فهو معدن أساسي يدعم الأداء الطبيعي للدماغ والجهاز العصبي، وأيضا السكر والدهون. يوفر الشبت الطازج الكالسيوم والنحاس والمغنيسيوم والبوتاسيوم والريبوفلافين والزنك. علاج اضطرابات الجهاز الهضمي وعلاج فقدان الشهية وعلاج أمراض الكلية. يعالج الانتفاخ وعلاج الحمى ونزلات البرد وعلاج الحمى ونزلات البرد وعلاج السعال. يعالج شكاوي الكبد والمرارة، اضطرابات المسالك البولية وعلاج البواسير وعلاج التشنجات. يعالج اعتلال الأعصاب، يخفف المغص الكلوي ويعالج عسر البول. يعالج القرحة التناسلية وعسر الطمث، الأرق واضطرابات النوم الأخرى. ما هي أضرار الشبت؟ في حالات نادرة يمكن أن يسبب الحساسية والقيء والإسهال، ويسبب انتفاخا أحمر على اللسان. بالإضافة إلى ذلك يوصى بتجنب حبوب الشبت أو مستخلصاته أثناء الحمل والرضاعة الطبيعية. يجب على المصابين بداء السكري والذين يتناولون الليثيوم وأولئك الذين يخضعون للجراحة في غضون أسبوعين التحدث إلى مقدم الرعاية الصحية قبل استخدام الشبت كدواء، وهذا لاستخدام أكثر أمان. متابعي قناة المعرفة والحياة، إذا نال هذا الفيديو على إعجابكم لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ليصلكم كل معلومة جديدة ومفيدة إن شاء الله.